محاولات تطوير عمليات البناء بدأت منذ بدء الخليقة، والدليل على ده كل الآثار والمباني التاريخية اللي موجودة لحد دلوقتي اللي بتشهد على تاريخ الحضارات القديمة دي. في البداية نحب نوضح مكونات الخرسانة نفسها، وهي عبارة عن مية ورمل وحصى وأسمنت، وفي أواخر القرن ال19 أضافوا إليها الحديد واتسمت بالخرسانة المسلحة. تاريخ الخرسانة بيعود لأكثر من 4000 سنة قبل الميلاد، لما بدأوا سكان حضارة وادي السند باستخدام خرسانة طينية لبناء الهياكل. ومن أيام الرومان يعني من أكثر من 2000 سنة بدأوا يستخدموا خرسانة طينية حديثة كمادة بناء، ومن ساعتها بدأت تظهر معالم عمرانية حديثة وجميلة. الخطوة المهمة في تطور الخرسانة بدأت لما قام المهندس البريطاني جون سميثن بصناعة أول أسمنت حديث سنة 1756 المعروف بالأسمنت الهيدروليكي، وهو ده اللي بنستخدمه لحد دلوقتي واللي بيتصلب بمجرد مزجه بالمية. وفي سنة 1854 اتبنى أول بيت بالخرسانة المسلحة في العالم، وكان بيت خدم لأن وقتها شكل الخرسانة كان غير مقبول اجتماعيا، واللي بناها البريطاني ويليام ويلكنسون، وأضاف لمكونات الخرسانة قضبان حديد مسطحة وأسلاك حديد. وفي سنة 1875 بنى الأمريكي ويليام وارد أول بيت خاص في أمريكا بالخرسانة المسلحة، وحاول يخلوا شكله شبه البيوت الحجرية علشان يكون مقبول اجتماعيا. هو الجميل في القصة إنه بناه بالخرسانة علشان مراته كانت بتخاف من النار، والمعروف إن مقاومة الخرسانة للنار أفضل بكتير جدا من الخشب. فكرة حديد التسليح اللي موجود لحد دلوقتي ظهر سنة 1867 ببراءة اختراع البستاني جوزيف مونير، لما قرر يصنع فازات الزرع بالخرسانة بدل الطين والخشب، ولاحظ ان الفازات اللي متصنعة بالخرسانة ضعيفة فأضاف إليها شبك حديد، والفرق كان ملحوظ جدا في القوة والتماسك. وفي أواخر القرن ال19 تم تطوير حديد التسليح، وما نقدرش نقول ان الفضل يعود لشخص واحد لأن ساهم في تطويره كتير، وكل ده بيوضح تطوير قطاع البناء والتشييد اللي دايما مرتبط باكتشاف وتطوير الخرسانة المسلحة. ودلوقتي الخرسانة تعتبر أكتر المواد استخداما بعد المية. الخرسانة المسلحة أنواعها كتير، وموضوعنا النهاردة عن الخرسانة المسلحة بالفايبر، وبالأخص الستيل فايبر، وهو عبارة عن أسلاك حديد متصنعة بمقاسات ومواصفات معينة وبتتخلط في الخرسانة. الفكرة دي مش جديدة، بالعكس دي موجودة من أيام القدماء المصريين من أكتر من 2500 سنة قبل الميلاد، وكانوا بيستخدموا شعر الحصينة في المونة والقش في الطين. الفكرة دي رجعت تاني سنة 1900 ولكن استخدموا الأسبستس فايبر، وزي ما عرفنا قبل كده ان تم حظر مادة الأسبستس، فبدأوا يدوروا على طرق تانية يصنعوا بيها الفايبر ويدوروا على خامات جديدة، فبدأوا يستخدموا الحديد والإزاز والبلاستيك، ولحد دلوقتي في أبحاث بتتعمل في المجال ده. نصار جروب وادي صناعة الأسلاك والمسامير الصلبة في مصر والشرق الأوسط.